نمت كتير؟ مش قوي. وطب عليك كتير عادانة؟ برضو مش قوي. ممكن اشرب؟ تفضل. ايه اللي طلع الخنجر ده هنا؟ انا. ليه؟ اشربه. انت شخص غريب قوي. قصدك شخص نبيل. كلت السمكة؟ اه. اخس عليك، مش كنت تخلي لي حتة اكلها؟ حقك عليا، اصل كنت جعان قوي. بحبك يا زازا. توتو صحي.